من رموز الاتحاد، إن لم يكن في رأي جمهور الاتحاد الحالي أنه رمز الاتحاد. منصور البلوي يتحدث عن المباراة. الاتحاد في بداية الموسم ما كان كان بدأ بداية قوية جدا، وبعدين بدأ تراجع في مستواه، وهذا سبب أنه خسر نقاط كثيرة كان المفروض أنه ما يخسرها. ولكن في الأخيرة تنبهت الإدارة النادي والقائمين على نادي الاتحاد لوضع فريق كرة القدم، وأعتقد أنهم حطوا يدهم على مكان من الخلل في فريق الاتحاد، وبدأوا عملية تصحيح بدأت في إبعاد جهاز الكرة المشرف على كرة القدم. وأعتقد أن الآن الحمد لله إن شاء الله بإذن الله أن الاتحاد يسير في الطريق الصحيح. يعني ما نقول أنه اللي يرضي جماهيره 100%، لكن أعتقد أنه الاتحاد بدأ في أنه يسير في الطريق اللي إن شاء الله أنه يرضي عشاق نادي الاتحاد بإذن الله. المباراة مهمة جدا للفريقين. فوز الهلال يعني خلاص البطولة هلالية 100%. فوز الاتحاد حيشعل الدوري مرة ثانية، والمصلحة كل الفرق إن حيكون في تنافس قوي، حتكون مباريات الدوري اللي قادمة لها أهمية كبيرة في كل على المستوى كذا. الميزة واللي يطمئن للاتحاديين حقيقة، أقول لك شيء واحد، إنه الاتحاد الآن في الفترة الأخيرة الحمد لله رتمه التصاعدي، يعني آخذ الفريق يطلع من مباراة إلى مباراة إلى أحسن. يعني بعكس الفريق الهلالي أعتقد أنه الآن في مرحلة على آخر الموسم دائما الفرق تبدأ بالنزول المستوى هذا، وهذا الشيء يصب في مصلحة الاتحاد. لكن أيضا الكرة تعودنا من مباريات الاتحاد والهلال إن ما هو الجاهز ولا هو الكويس اللي يكسب، مباراة تحكمها عدة اعتبارات وعدة كذا. لكن أنا اللي بقوله يعني دائما هذا كنت أقولها للعيبة الاتحاد، أنتم قدموا اللي عليكم والباقي على الله سبحانه وتعالى. هذه واحدة. الشيء الثاني، لا تنظروا إلى مسألة تحكيم أو ما تحكيم أو شيء من هالقبيل. العبوا كرة، وإن شاء الله بإذن الله العلي القدير أن ربنا حيكرمنا إن شاء الله. ايش رايك؟ يقول اذا فاز الاتحاد راح يعطي نفس للدوري، واذا الهلال فاز حيخلصها، بس هو توقعاته الاتحاد يكسب. وانا قلت لك انه انا يعني لمصلحه الدوري انه بكره يفوز الاتحاد. وليش لما يقول لك ابو ثامر انه نفس، بدي انه في نوع من الاثاره والتشويق، لكن خلاص انتهى ما حد يشوف. يعني انت بكره تشوف ابو فارس ان الهلاليين مع الهلال والبلد كلها مع الاتحاد عشان اثاره الدوري؟ كانك انت قاري مقالي بكره. خلينا نشوف اجل ابو ثامر ايش يقول عن غياب نور وعن موضوع لعيبه الاتحاد انهم عواجيز. قلتها واكررها، انا لما قالوا الكلام هذا قلت لهم الكلام هذا مو صحيح. انا اقرب ناس بغض النظر، انا دائما اللاعب لا تنظر الى عمره، انظروا الى عطائه في الملعب. هل ممكن شاب يكون عمره 20 سنه ولا يعطيك في الملعب؟ يعني هذا، لكن انت انظر للاعب ايش يقدم داخل الملعب. لعيبه القيمه الفنيه حقت اللاعب ومجهوده داخل الملعب ايضا. بعض الاحيان القيمه الفنيه ما يكون عندك مجهود ما تستفيد منها. وقلت انه لعيبه الاتحاد مو عاجز، اللي حاصل في نادي الاتحاد حاله نفسيه للعيبه الاتحاد. والحمد لله. يعني لما كنت انا نادي بالذات اقول لهم ان هنالك مشكله في اداره الكره. الحمد لله الان لما شفت انت كذا، الان الحمد لله الاتحاد ماشي في تصاعد، ما تغير شيء، هم اللعيبه. لكن الان هل مستوى الاتحاد الان هو المستوى السابق؟ يختلف. يعني من 9 تعادلات الان الحمد لله الى 4 انتصارات متتاليه، ومنهم 2 في اسيا. رغم انه في السابق ما في مباراه للاتحاد ما كان يتسجل فيه جول. يعني انت بعض الاحيان تكون متقدم 2-0 ويجي فيك 2. هذه عامل نفسي بحت يعني للي يعرف نادي الاتحاد. انا دائما ضد مقوله ان الاتحاد لا يظهر بدون محمد نور ابدا. احنا لما جينا حققنا كاس اسيا 2005 السيمي فاينل، كنا رحنا لعبنا في كوريا فزنا 5 بدون محمد نور. وجينا لعبنا امام العين في النهائي المباراه الاولى، كان نور على في الاحتياط وشارك في الربع الساعه الاخيره. بلا شك نور لاعب كبير، ما في هذا، لاعب مؤثر. ميزه نور انه يظهر للاتحاد في مباريات الحسم. ما في نهائي للاتحاد انا بقول لك اسيوي الا سجل فيه نور. اي بطوله عربيه نور سجل. نور لاعب كبير، اللعيبه الكبار ما يظهروا في المباريات الكبيره. واي نادي طبعا نور، اي نادي يحتاج الى لعيبته الكبار في المباريات الكبيره. لا شك نور لاعب مؤثر، لاعب كبير، لكن
الاتحاد ليس قائم على نور وعلى خلاف. الاتحاد هيحق لو الاتحاد يبغى يحصر نفسه في نور يبقى ما حيفكر انه حيجيب بطولات في المواسم القادمه. هذه نقطه خلم. نور لاعب مهم في الاتحاد لكن ليس هو الاتحاد. انا لو بيدي كنت اجهزه بكره انه يلعب المباراه، لكن لا يظل لا يعني غياب نور عن الاتحاد ان الاتحاد ما حيقدم مباراه كبيره. عرفت؟ الاتحاد فاز على الهلال بوجود نور، وفاز على الهلال بدون نور، وانغلب من الهلال بوجود نور، وانغلب من الهلال بدون وجود نور. انا اقول لك انا حاسس ان الاتحاد اقرب، وحقيقه انا الان موجود في الرياض، وفرصه يعني ان شاء الله باذن الله اني انا بكره حكون ان شاء الله من اول الداعمين لنادي الاتحاد وموجود في الملعب باذن الله، وواثق ان شاء الله ان الاتحاد حيحقق الفوز. استاذ عبد الكريم، تصريحات منصور البلوي لها موروث طويل مع الهلاليين، هل هي احد وسائل الاتحاد وسائل الالعاب النفسيه زي تصريحات الامير بندر محمد في الجانب الهلالي؟ والله ابو بدر، يعني اولا قبل ما نتكلم يعني في تصريح الاستاذ منصور قال انه الاتحاد فاز ب5 بدون محمد نور، وهذا الكلام غير صحيح. محمد نور كان احد اسباب الفوز، وكان سجل في المباراة مع حمزة ومع مناف ومع بقية اللاعبين، فهذه معلومة يعني لازم نصححها للجميع. لكن التصريحات كتصريحات أنا أعتقد أنه ليس فيها شيء، بالعكس هي تعطي الجانب الرياضي يعني حماس وإثارة وتشويق وجذب للجماهير الرياضية. لكن ما يتجاوز التصريحات هنا الإشكالية الكبيرة اللي دخلت في وقت رئاسة منصور البلوي وسببت كثير من الإشكاليات بين الهلال والاتحاد. بس يعني هو الرجل ما أدري، يعني بعض الاتحاديين يرون يمكن لأنه لا بس أنا أعتقد يعني بعضهم يرى أنه منصور البلوي كان يعني يسعى أنه يضع ناديه رقم 1 في البلد، يعني هذه كانت صحيح الإشكالية. من حق زي ما قلت لك، طالما هي بالطرق المشروعة وبالمنافسة الشريفة وهذا ووفق الأنظمة واللوائح. ما احنا دخلنا أبو يزيد هنا بنخش في ملف الوسائل المشروعة، مين يصنفها ومين ما يصنفها، وهل هي وسيلة مشروعة عشان أبو فارس موجود. هو يمكن إذا ما خاب ظني إنه أبو ثامر يقول يعني تأثير بالنسبة لمحمد نور كان، بس للتوضيح هو اظن منصور البلوي صححوا لي الزملاء يقولون منصور البلوي كان يقول مباراه الاتحاد مع بوسان فاز في النصف النهائي في 2005 ب5-0 وبدون مشاركه نور، اعتقد هذا كان يقصده ترى ابو يزيد. لا انا اعتقد انه كمان كان يقصد انه بالنسبه لمحمد نور، انا فهمتها كذا عشان برضه حتى الجماهير الرياضيه تفهم. انا اعتقد انه كان يقصد ايضا بمحمد نور، يعني قبل مباريات الهلال يمكن بفتره يقلق الهلاليين بطريقه اخرى، تشوف انه التحكيم يجي قبل المباراه بمباراه ولا مباراتين تشوف تم ايقاف محمد نور، تستعجب ايش السبب، ايش الامور زي تعرف كذا. بس كان يلقى من يرفع الايقاف عنه. هي واحده مرت تقول مين؟ ما هو مين؟ ما هو اي واحد، ابو بدر هو اي واحد اللي الله ينولنا السلام عليه. بس يا سلام قول يا ابو يزيد. ابو بدر اي يعني ابو فارس ما شاء الله عليه شاطر، يعني انا والله ما ودي ادخل في هالامور ذي، لكن يعني محمد نور اعيد امام الهلال خصيصا لمباراه الهلال ومع ذلك فاز الهلال. وبعدين اذا المساله محمد نور والاتحاد، هو لاعب الاتحاد، لا طالما ليس هناك اي تدخل لايقافه، لكن في مباريات شاهدنا كيف انضرب الدعيع بالخواتم واخرج من الملعب علشان يفوز الاتحاد. هذه الاشكاليه اللي احنا ندعو لها، نحن ندعو الى لعب يعني شريف ومنافسه شريفه والفريقين اخوان والافضل يفوز، وما عندنا ابو يزيد ابو يزيد الاشياء بس اللي قاعد برضو لها ابو فارس. هالاسمراني ذا ملعبك هذا يخوف في الملعب ترى، يعني يستاهل من يشتغل عليها. هنتكلم بصراحه. لا ما في، بالعكس كل مباريات الهلال والاتحاد كلها لعبها محمد نور، لم يغيب، حتى اللي كان موقف اعيد للهلال، اعيد لكي يشارك امام الهلال. انا بس وبعدين هذا الهلال هذا ما هو يعني فريق ثاني، يعني لا يعتقد محمد نور ان الهلال يخاف محمد نور، اقصد ابو فارس. الهلال ترى يخوف ما يخاف. الله ها يا ابو فارس، واحده كذا قبل ما اطلع فاصل، ترى ما عندك فرصه ل 20 ثانيه. لا 1 2 3 فريق كبير ويحترم، وفي نفس الوقت لابد انه هذا اللي قدرك الله عليه. لا ولابد انه يشيل هم كبير سواء محمد نور ولا نادي الاتحاد كفريق يعني مرعب وبنمور الاتحاد. ياكلك لا بس بقول حاجه فاصل. بقول حاجه كلمه واحده. قول بالنسبه لي يعني بالنسبه لكلام الاستاذ منصور البلوي،
انا زيه كنت اتوقع انه العمليه يمكن لها جانب اداري وهي عامل نفسي. انا حقيقه عشان موجود، يمكن هو ما هو موجود، والله اللي كان بيقوم به المشرف العام الاستاذ محمد الباز والله يستحق الاحترام والتقدير. الجانب اللي انا اكتشفته انه السبب في هذا التغيير كله اول شيء المدرب، ثاني حاجه المدرب الله يذكره بالخير جوزيه لما قال انهم هذول عواجيز. جوزيه الله يذكره بالخير. برضه انا اقول نحن طيبين يعني. انت رجل محترم جدا. خلينا نطلع. فهو السبب ده. طيب. اثبتوا اللعيبه انهم طيب. هم قد المسؤوليه. طيب. وانه كلامك يا جوزيه مردود اليك. بس برجع لك بعد الفاصل بشوف قصه مقال شراره عشان اربطه بكلامك عن الباز. نطلع فاصل.